السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم كراتان ديال البطاطا غير بالخضار، ما كاين لا لحم لا كفته، ساهل وكيجي معلك وبنين. ندوزو للمقادير. اول حاجة كناخذوا البطاطا كنقطعوها كالدوائر، كنديروها في الماء مغلي مع شوية ديال الملح، ما نخليوهاش بزاف، غير واحد 5 ديال الدقائق نص سلقه ونحيدوها. في مقيله كنديروا الزيت وكنديروا شوية ديال الزبدة، البصله والثومه. من بعد ما كيتشحروا كنضيفوا الخيزو محكوك، الكمية على حسب اللي بغيتو، وكنزيدوا فوق منهم الدقيق، كنخلطوه مزيان، عاد كنوضعوا فوق منه الحليب. اما بالنسبة للبهارات كنديروا غير الملح، البزار، وكنحكوا شوية ديال الكوزه بحال غنديروا sauce béchamel. هنا اضافه مني زدت شوية ديال الزعتر، كيعجبني النسمه ديالو. وهنايا كنقطعوا السبانخ لقطع صغيرة وكنبقاو نحركوه حتى كتعلك لينا ديك الصلصه. في moule اللي يدخل الفران كنفرشوا البطاطا هي الاولى، وكنديروا الخليط ديالنا، من بعد الفوق كنديروا الجبن اللي متوفر عندكم، وكنزيدوا طبقه اخرى ديال البطاطا، وكنديروا الخليط اللي تبقى لينا. وهنا كنديروا الجبن ديال.